رنيت عليا تاني انا هقول لبابا، مفهوم؟ ولو سمحت انا عملت لك بلوك من على الفيس ومن على الانستجرام من على كل حاجه، ما تخلينيش اعمل لك بلوك من على الواتس تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان. دي تسجيلات صوتية من المجني عليها نيرة أشرف بتوجهها للقاتل محمد قبل ما يقوم بالجريمة، وبقية التسجيلات موجودة. كمل فيديو للآخر هتسمع بقية التسجيلات لحد النهاية. ولو سمحت ما ترنش عليا تاني، وخطوبتي قريب، مفهوم؟ اللحظة دي بتوجه له رد مباشر وبتقول له ما ترنش عليا تاني. خدوا بالكوا بقى من الحتة اللي جاية دي، عشان هو الحتة دي هددها فيها. انت بتهددني؟ انت عارف انت بتكلم مين؟ والله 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 يا محمد. هنا بقى كان بيقعد يعمل لها مطاردات عند الجامعة، وكان دايما بيوقفها في الشارع ويعمل معاها مشاكل. وفي الكلمة دي هيبدأ يفكر انه فعلا يقوم بالجريمة اللي هو قام بيها. لو شفتك تاني مرة قدام الجامعة او في اي مكان مش هيحصل طيب، وهطلب لك الامن بتاع الجامعة، مفهوم؟ وسيبني في حالي، كفاية اللي انت عملته. واضح جدا من كلامها في التسجيل الأخير ده إن هو كان مسبب لها مشاكل كتير جدا، وكان دايما بيعترضها في طريقها في كل مكان. وآخر معلومة اللي أنا عرفتها إنها كانت قاعدة مع أختها في القاهرة بسبب المضايقات اللي هو كان بيضايقها لها. لو كلمت نهى زميلتي تاني مرة انا هقول لبابا، وهتصل بمامتك وباباك هقول لهم. بيضايقها لوحدها، ده كان بيضايق نهى صاحبتها كمان، وكان بيكلمها عشان يأثر عليها. ومش عايزة اشوف وشك تاني، وادي بلوك ليك. وقبل البلوك حابة اقول لك حاجة. بالنسبة له هي نهت الحكاية خالص وعملت له بلوك ومش هيعرف يوصل لها تاني أبدا. والكلمة اللي هتقولها بعد كده هتبقى هي سبب موتها. حابين تعرفوا؟ يلا نكمل. ان انا خطوبتي قريب، والشخص اللي انا اتعرفت عليه محترم جدا مش زي باقي الناس، تمام؟ هو ده اللي استفز محمد وخلاه قتل نيرة. أي شاب مكانه هيسمع كلمتين زي دول، حتى لو كانت حبيبته أو ما أو بيكلمها أو أي حاجة، يعني كانت ما بينهم أو مرتبين له خطوبة أو كده وما حصلش نصيب ما بينهم، أي شخص في الدنيا هيبعد، مش هيشغل باله بيها تاني، مش هيفكر فيها تاني. اللي هيبيعني هبيعه. لكن اللي عمله شيء ما كانتش هي تتوقعه. وادي بلوك. كان آخر كلام نيرة لمحمد. وبعد كده كان تاني يوم بيخطط عشان ينفذ الحكاية دي. راح استناها قدام الجامعة وهي خارجة، طعنها طحنتين بالسكينة. جه الأمن عشان يحوش، جه هوش على الأمن كده بالسكينة، فخاف ورجع. في رجعت الأمن خطوة بس لورا كان دبحها. وهو كده فاكر إن هو كده انتصر وخد حقه وما بقتش لحد غيره. هو كده فاكر إن هو صاحب حق وبياخد حقه. وهل لو هو فعلا صاحب حق وبياخد حقه، حق مش مشروع ليه ومالوش فيه؟ الحق اللي هو مشروع ليه ان هو يتقدم لها واهلها يوافقوا عليها بعد موافقتها، لكن كده هو مالوش حق. اللي عمله ده جريمة لازم يتحاسب عليها. واي حد يفكر ان هو يعمل كده مع واحد او مع واحدة او مع طفل او مع اي حد، ان هو يموته في الشارع كده، لازم يبقى له عقاب لوحده غير ان هو يتشنق. لان دي قضية بقت مشهورة جدا اليومين دول. واحدة هنا في مركز أوسنا، ومرة في الإسماعيلية، ومرة في المنصورة، وبقت كتير جدا وبتحصل عادي جدا طبيعي في الشارع. ترويع مواطنين، طفل ماشي في الشارع بيشوف حاجة زي دي، ممكن هو بيقتل حد أو بيضربه بالنار، يضرب حد كمان. فدي قضية تمس الدولة، لازم الاتخاذ فيها إجراء قانوني مشدد على كده. والسبب الرئيسي ورا كل ده، كل واحد يتمسك يقول لك اصل انا كنت شارب ستروكس، انا كنت شارب مخدرات، انا ما كنتش في وعي. لازم الحكومة تحاسب كل التجار مخدرات واي حد بيتعاطى مخدرات، واي حد يتمسك ويطلع ان هو واخد مخدرات يتسجن سجن مؤبد. وفي اخر الفيديو بحب اشكر كل الداعمين اللي ساعدوا الطفلة رؤية عشان تكمل 40 مليون وتاخد الحقنة بتاعتها. شكرا جدا رجالة مصر. وبقدم شكر خاص لنجمنا المصري محمد صلاح على دعمه الكبير جدا في الحملة دي، وهو أكبر داعم في الحملة دي، وعلى سرعة استجابته لرد الناس. في النهاية حابب أشكر كل الناس اللي استمرت معايا في الفيديو لحد دلوقتي، وما تنسوش تدعموني باللايك واشتراك وكومنت، وأحلى مسا عليكم.